اهلا بيكم في اليكسير. وزي ما عودناكم كل مره ان احنا بنفتح موضوع جديد طبي، والتخصص النهارده هيكون الجهاز الهضمي. واول حاجه بتيجي في بالنا لما بنقول الجهاز الهضمي المعده. والمعده زي ما احنا عارفين انها بيت الداء. معانا ومعاكم الدكتور محمد منيسي، استشاري الجهاز الهضمي والكبد بالقصر العيني. يا ترى يا دكتور، حضرتك شايف انه فعلا المعده بيت الداء؟ عشان اقول معده بيت داء هو الامراض اللي احنا بنتكلم عليها. احنا كنا عندنا مفاهيم قديمه عن المرض، النهارده فهمنا المواضيع بشكل مختلف. بقى عندنا تكنولوجيز عرفتنا ان في حاجه اسمها ذبحه معويه. على سبيل المثال، مين كان زمان يعرف ان في ذبحه معويه؟ آه يعني ألم في المعدة بتأدي ويطلع ذبحه معويه، آه. يطلع ذبحه ضيق في شرايين الامعاء، بيجي زي ما بيجي لي ذبحه في القلب بيجي لي ذبحه في البطن. في عندي اختناق في الشريان المعوي. إمم. طفل بنوته صغيره عملت دايت وخست مره واحده، كانت مليانه فابتدى يجي لها اختناق في الشريان المعوي، فبقى عندها الم في البطن وقيء. ففي ناس عندها خلل في حركيه المريء ما بيشتغلش كويس. في ناس عندهم ضعف في حركيه المعده، حاجه اسمها جاستروباريسيس. الكلام ده ما كانش مفهوم في الماضي. الامساك، احنا ما كنا في حاجات في الامساك كنا فاكرين اخرنا القولون، وكان زمان بنكشف عند الدكتور يقول لنا عندك القولون. مريض بايه يا دكتور في القولون؟ ياخد نفس الدواء. قولون العصبي بنسمعها دايمًا. عندك قولون عصبي. آه. النهارده فهمنا ان القولون ليه وظائف كتير. في حاجه اسمها الكتله الجرثوميه، الهيومن مايكروبيوم، ده اهم حاجه داخل القولون، بتحافظ على المناعه العامه للجسم، جزء من حاجه اسمها الانيت اميونيتي، وبيصنع لنا فيتامينات زي فيتامين ب واحد وفيتامين كاف. والقولون بيمتص الميه وبيساعد على هضم انواع محدده من الاغذيه الاخرى. القولون بيحافظ على منسوب الميه في الجسم. القولون زيه زي الكلى في منسوب الميه. معقوله يا دكتور؟ القولون من اهم وظائفه انه يمتص الميه للحفاظ على قد ما نقدر من لكن مش هو انبوبه بتوصل الفضلات. أنا كنت عايزة، حضرتك قُلت جِبت سيرة الإمساك، أنا عايزة أعرف تعريف الإمساك بشكل بسيط للناس. تغير في عادات وقوام التبرز، بحيث ان انا ما اعرفش اخش الحمام، بخش اقل من 3 مرات في الاسبوع. ده عنده اقل إمساك اللي أقل من 3 3 مرات. مرات ده اسمه امساك. آه. واللي عنده اكتر من 3 مرات في اليوم ده اسمه اسهال. طب بالنسبة لجرثومة المعدة معلش، ده ليه علاقة برضه بالإمساك أو إسهال؟ ده ملهاش علاقه لا بالامساك ولا بالاسهال. آه. الامساك ده ضعف في الحركيه او خلل في الحركيه نتيجه امراض خارجيه او نتيجه مشكله داخل القولون. طيب هل ده بس موضوع الامساك؟ طيب إمم. النهارده في خمول غده درقيه، في خلل في امراض زياده الكالسيوم، خلل في الغده الجرثوميه او سرطانات اللي بتزود الكالسيوم زي المالتيبل مايلوما، او الناس اللي بتاخد فيتامين د كتير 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 او بياخد فيتامينات كتير، يعني امراض زياده الكالسيوم او زياده الحديد اللي هو بياخد فيتامينات، طب يعني او الناس اللي بياخد الياف كتير. الياف زي يقول لي انا هاخد رده كتير، دي بتعمل بالك وتجيب لك امساك عكس ما انت متخيل، لان قصه الالياف دي قصه ثالثه خالص. طب بعد إذن حضرتك، دلوقتي في مدرسة أصلًا بتقول إنه الإنسان سليم في الأصل، ولكن مدخلاته يعني الأكل والتغذية هي سبب مرض الإنسان. ده جزء من الموضوع، وده جزء مهم. نحن فعلا ما ناكل. إمم. النهارده بقى عندنا تغذيه علاجيه، ده موضوع تاني وهكلم حضرتك عليه. بس هكمل لك الامساك. إمم. والامساك باختصار يبقى احنا عرفنا ان في اسباب من بره القولون او اسباب خلل في القولون نفسه، إمم. او رام لا قدر الله، حاجات غيرت لي في حركيه القولون، او ضعف في الخلايا فجاه. يعني في ناس تتولد، اطفال تتولد بحاجه اسمها هيرش سبرانج، ده عيب خلقي. ده عيب خلقي، ما عندوش حركيه في الاخر، بيشيلوا الحته اللي فيها الخلل ده. إمم. طب احنا بنعرف منين المشكله؟ فبنعمل منظار قولون وبنعمل اشعه اسمها كورون ترانزيت تعرف لي البراز بيقعد في القولون قد ايه، وبنعمل ديناميكيه اخراج، ان ممكن يبقى عندي خلل في عضلات الاخراج، بس لو عملت شويه علاج طبيعي خفيت. علاج طبيعي؟ علاج طبيعي لإيه لعضلات بقى؟ الاخراج، يعني البراز وصل تحت بس ما بينزلش. آه. فانا عملت ديناميكيه اخراج فعرفت ان عندي خلل في الاخراج، عملت شويه علاج طبيعي خفيت. ده خفيت غريبة، أنا أول مرّة أسمع عن علاج طبيعي بس عشان خاطرك يا موجوده، ده جايه مخصوص من بره الحكايه دي عشان مجد. حاجه بقى لها 50 سنه بس في كتير جدا ما يعرفوهاش. ده صحيح. لو عرفناها، الاشعه موجوده والاطباء موجودين المهره، لكن احنا بنروح للصيدلي يديني ملاين فخلصنا.
طب هل عندي غذاء ايوه للامساك؟ بالظبط. عندنا حاجه اسمها في- تغذيه علاجيه، عندنا آه. تغذيه بتقلل فرصه حدوث سرطان القولون في القولون نفسه، عندي تغذيه تزود حركيه القولون. الاغذيه اللي بتزود سرطان القولون، منظمه الصحه العالميه عملت لكم حدوته، وانا جيت لك يا ماجده حكيت معاكي مره على الكلام ده. التدخين والسمنه واللحوم المصنعه اعتبرت اعتبار رسمي من اهم مسرطنات القولون. اعتبرت منظمه الصحه العالميه اللحوم المصنعه من هذه الامور. طب ايه الاكل اللي بيقلل سرطان القولون؟ ايوه، او اللي بيحافظ على المعده او القولون. القولون بشكل عام. لقوا ان القهوه بتقلل فرصه حدوث سرطان القولون. لقوا ان الكالسيوم من مصادر طبيعيه، كالسيوم وفيتامين د من مصادر طبيعيه اهم مصادر. مش تابلت. مش تابلت. لقينا البيضه المسلوقه اللي تحتوي على الذيازنسين وتحتوي على اوميجا وتحتوي على بعض المكملات الاخرى اللي بتحافظ على القولون. فلقوا ان البيض بيحتوي على فيتامين د. والقهوه دول حاجتين مهمين. البيض والقهوه دول من اهم الورقيات الخضراء الداكنه، خضار داكن، خضار يعني ايه داكن بقى؟ يعني زي الورق الاخضر الداكن، زي الجرجير مثلا. الجرجير وصفاته. الخضار اللي غير داكن، الخضره العاديه اللي هي غير داكنه. ولقوا ان الخضار الملون ايضا بيقلل فرصه حدوث هذا الفراوله تعتبر من الخضار على فكره. الفواكه اللي تحتوي على البوليفينولز والفلافينويدز زي التوت. التوم اتكتب لوحده بند. توم داخل السلطه، الحاجات دي كلها لما تبقى مع بعضها. وجدنا ان الاسماك، وجدنا ان طريقه الطهي تقلل فرصه حدوث سرطان القولون. يعني احنا لو شوينا الاكل بنزود فرصه حدوث سرطان القولون. الشواء والاكل اسود حصل له شويه شارنج. طيب الميكروويف مسرطن ولا غير مسرطن؟ على مسؤوليتي غير مسرطن ومفيش، وده امن. والاير فراير ايضا غير مسرطن، بس لو الحاجه نشفت فيه هتعمل لنا نوع من الاكريلاميد، نوع يعني زي البطاطس لما تتعمل وتسخن جدا ممكن نحطها في اي فرن تعمل لنا اكريلاميد، دي ماده مسرطنه. القلي مسرطن. فطبيعي فاحنا افضل حاجه للاكل تبقى رو وبويلد، ني ومسلوق. وجدوا ان الاغذيه اللي تحتوي على الدهون المشبعه الطبيعيه زي زيت الزيتون او الزيتون نفسه في حد ذاته، الاكلات او الاسماك اللي فيها حتى دهون مشبعه وغير مشبعه طبيعيه بدون عصر الاشياء. يعني ما ينفعش ما تقوليش خد معلقه، خد الاكل جوه الطعام، يعني خد الحاجه بشكلها الطبيعي. يعني زيت الزيتون استخدمه ولا ما استخدموش؟ نستخدمه بس ما نقليش بيه. بس في انواع من زيت الزيتون بتنفع تستخدم في التسخين. احنا مش هنستخدم اي حاجه للتسخين خالص. احنا لو بنتكلم على الاكل طبيعه الطهي، وجدنا ان طبيعه الطهي، ولقوا ان طبيعه الطهي ايضا بتاثر على مستوى الذكاء. الطهي لما احنا زمان الطفره الحضاريه اللي حصلت من 12,000 سنه، ما هو الانسان كان بيصطاد بعدين دخل في عصر الزراعه. لما دخلنا في الطهي هو ده بدايه الحضاره، الزراعه والطهي. الطهي هو اللي عمل طفره داخل الذكاء، الطفره بتاعت الانسان الحقيقه. فطريقه الطهي زود الذكاء لانه وفر حاجه اسمها مايكرو نيوترينتس ما كانتش موجوده. يعني الطهي لما طب وايه بقى الطفره اللي حصلت في ان هو نقص الذكاء؟ في حاجه نقصت الذكاء؟ لا نقصت الذكاء، لا هو الانسان تطور، ما حصلوش اضرار. لا على مر التاريخ كله كان في حالات تطور، لكن عرفنا ان في حاجات اثرت عمر الانسان، في حاجات زودت فرصه حدوث مرض السكر، في اكلات زودت حدوث الضغط. يعني النهارده نعرف ان الدايت الميديترينيان دايت اللي هو 5 انواع من الخضار، من الداكن والخضار الفاتح والخضار الملون والخضار الستارشي، لو خدناهم بشكل دائم وخدنا معانا بقول وحبوب كامله واسماك وبيض وزيت زيتون، ده بيقلل فرصه حدوث سرطان القولون ويقلل فرصه حدوث مرض السكر. لقينا ان في دايت تاني اسمه الداش دايت قريب لده. داش دايت ده بيمنع حدوث، بيقلل الضغط. يعني الداش دايت ده للضغط اللي هو عباره عن ايه بقى؟ برضه خضار داكن وبقول واكل قليل بدون ملح نهائيا. 5 مركبات من الخضار والفاكهه والبقول
بتحسن ده بيرفع البوتاسيوم داخل الجسم، وده بيقلل الضغط. فالداش دايت بيقلل الضغط، الميديترينيان دايت ده للسكر. تخيلي الكيتو دايت ده بيستخدم ليه؟ لايه بقى؟ الكيتو دايت ده مش للتخسيس خالص، امال لايه؟ وانا ما اقدرش انصح الناس انها تتعامل بيه، لكن هو موجود فقط للصرع. مرضى الصرع. مرضى الصرع اللي هو لا يستجيب لدواء واثنين وثلاثه، مم. فلما نعمل له كيتو دايت ما يجيلوش نوبات صرع ابدا. ايه دي حاجه جديده، دي معلومه جديده، اول مره اسمع عنها. في اكل للحموضه، مم. اكل الحموضه ده بنمنع فيه اللبن وكل مشتقاته. النعناع، قهوه، برغم ان احنا دايما نقول قهوه افضل منع سرطان في التاريخ. تدخين، مسكنات، فيتامينات، النوم بعد الاكل، الامتلاء، الشبع، البطن بتفضى في 5 ساعات. اي حاجه فيها زيت، سمن، محليات، مقليات، مخبوزات، ده ما حلويات، ياكلش سمين، خالص بقى، اللي عنده لا، حموضه ده هياكل يروح ني هياكل ني ومسلوق، هياكل وجبات صغيره، مم. وهياكل جنزبيل. الجنزبيل بيقلل الحموضه عكس ما الناس متخيله، وبيزود ياه. حركيه البطن. ده بيقولوا والعرق الجنزبيل سوس، بيتعب، بيرفع الحموضه. هو بيمنع القيء اساسا، ممكن يستخدم في الحمل وبيزود حركيه البطن. لكن لو عندي قرحه هيزود لي الالم، لكن لو مم. اعتدت عليه مش هيبقى فيه ادنى مشكله. العرق سوس ايضا، بس عيبه بيرفع الضغط. مهم. والرمان بيساعد على التئام الجروح. بس انا لو عندي حموضه لازم اعرف هي مرحله اولى، مرحله ثانيه، مرحله ثالثه. عندي خلل في الحركيه، ما عنديش خلل في الحركيه، هاخد دواء بس مثبط للحموضه، ولا هضطر اعمل جراحه، ولا اقلل الحموضه بشيء ما من الحاجات، الاجراءات اللي بتعملها المناظير كالتدبيس علشان ما يحصلش ارتجاع للحمض. طيب. ده 8 اسباب للحموضه. فيعني احنا بس بنتكلم على النمط الغذائي اذا في حاله فشله. طيب لو قلت انه احيانا الحاله النفسيه هل بتساعد على تسريع الشفاء في حالات مثلا القولون، في حالات الحموضه، في حالات الامساك؟ الحقيقه الحاله النفسيه بتعمل 4 حاجات في الطب. مم. الحزن بيعمل حاجه، لو حد حزن حزن عنيف، كسره القلب، في حاجه اسمها ستريس مم. كارديوميوباثي. مش بتاثر على القلب؟ ما هحكي لكم، ما بيعمل 4 حاجات. اه. الحزن بيعمل 4 حاجات في الطب. اه. احنا كل كلمه بنقولها ده كلام مكتوب في العلم، واحنا مش بنقول خبرات انسانيه ولا راي شخصي ولا حاجات من هذا القبيل، احنا بنقول طب مكتوب. مم. الحزن بيعمل متلازمه القلب المكسور الحزين، اسمه ستريس كارديوميوباثي، تاكوتسوبو كارديوميوباثي. ده واحد نام قهر مقهورا فجاله ضعف في عضله القلب، قد تودي بحياته. يعني فشل في عضله القلب، كثير من الناس بتشفى، لكن قد تودي في اللي حياته. هو في ايه، ناس سكته قلبيه، احنا بنسميها سكته ضعف في قلبيه. عضله القلب وممكن تودي الى سكته قلبيه. مم. تاني حاجه تضعف المناعه بشكل عام، تضعف حاجه اسمها الانيت اميونيتي، وشافوها في ازمه الكورونا ووصفت وقت الكورونا. مم. فلقوا ناس من اللي هي كانت داخله في عاصفه السيتوكاين شفيت لان كان عنده حب ورغبه في الحياه، ولقوا ناس مجرد ان سمعت ان جالها كورونا ماتت من الخوف. فالحزن والخوف يعملوا مثل هذا الامر. الخوف والستريس يعمل لي قرح فم وقرح معده. الخوف الخوف والستريس، والستريس. عشان كده في حاجه اسمها ستريس ألسرز. طيب، رابع حاجه الخوف او الخضه او القلق. الخوف يظهر بعض الامراض. في واحده خافت اغمى عليها. بانيك اتاك مثلا؟ لا، البانيك اتاك ده حاجه تانية. البانيك اتاك اغمى عليها، حصل اغماء، ده عندها نشاط في العصب الحائر، قاعده وسط ناس مش حباهم، عرقانه. دي اسمها سيتويشنال سينكوب او فازو فيجال سينكوب. نقدر نعمل لها اختبار المائده المائله، فنقدر نعرف ان عندها نشاط في العصب الحائر. فالحزن والخوف والستريس الشخصي اظهر لي حاجه ما كانتش موجوده. طيب، الست ظبطت جوزها بيخونها. دي مشكله، انت جيت على يعني على ايه القلب الموجع. ايوه بالظبط فعلا، لانه اتشلت وبقها اتعوج. ياه. ورحنا للدكتور وما بتنطقش. عملنا رسم مخ سليم، عملنا اشعه مقطعيه ورنين على المخ سليم، قياس احساس سليم. طب ايه يا ست؟ شخصناها بمرض اسمه الكونفرجن ديس اوردر. كونفرجن ديس اوردر، فجالها عرض حقيقي شكلا مرضيا لكن هي مش مريضه.
زمان كانوا يلجأوا للدجالين يعمل لها مش عارف ايه يقول لك تجري، واخده عامله حد عامل لها حاجه. لكن الحقيقه ده مرض اسمه كونفرجن ديس اوردر. عندنا ليه امراض علاج؟ ليه علاج طبي عند الطب النفسي الطب النفسي. وليس يعني طب اقصد اقول، الاعصاب. انا كنت عايزه اقول، هل الامراض بتاعت الجهاز الهضمي جزء ممكن منها تبقى كبير جدا نفسي؟ فيها علامات نفسيه مرضيه بنشوفها مهم. ونقدر نتعامل معاها. ما احنا كنا زمان فاكرين ان الكلام ده زي ما كنت تروحي للدكتور عنده القولون، ده مريض بايه في القولون؟ طب يا عم الدكتور الحاج، بيقولوا القولون العصبي. قالوا ايه رضي العصبي ده بقى؟ الله عنهم، هم متعصب زعلان. آه. قانون العصبي ده معلومة تانية، طب آخر. ده تغير في عادات وقوام التبرز 3 شهور على مدار السنة، ألم في البطن، حس إن بطني ما بتفضاش، ملوش علاقة لا بستريس ولا بأي حاجة. طيب، حضرتك قلت انه جزء من احيانا الحزن بيسبب قرح في الفم. في ناس كتير بتسأل يعني ازاي نعرف انه ده ما سببه هي الاسترس؟ أسباب وليه أنا أعرف؟ مم. ما في طب وفي تحاليل وفي أشعات. أنا عندي أنواع كتيرة من قرح الفم. مم. زي ما حكيت لكم على حاجه اسمها ستريس ألسرز، في نوع من الألسرز اسمها افتس ألسرز احنا مش عارفين اسمها ايه. في ألسرز في الفم نتيجه حساسيه طعام، في واحد ياكل حاجه محدده تعمل له تقرحات. طب هو انت تعرف ازاي بقى ان جالك مريض زي كده؟ بتعمل ايه هل انا صاحب رؤيه شخصيه؟ الاجابه لا. انا عندي قوانين، فلازم استبعد الاجزاء اللي انا بحكيهم لحضرتك دول. انا قلت لك ان في حساسيه طعام، مم. في ستريس، في حساسيه قمح، أم. في حساسيه قمح فبعمل اختبار حساسيه القمح. مهم. في عندي حاجة اسمها القولون التقرحي والكرونز، ممكن أول علامة ليه تبقى قرح في الفم. في مرض اسمه بهست ديزيز، ده ممكن أول علامة ليه نشوف قرح في الفم وقرح في منطقة العانة وألم في البطن وممكن جلطات في الرجل. فده موضوع تاني خالص. مرض في الذئبة الحمراء، الذئبة الحمراء. فأنا عندي مجموعة أسباب كتيرة لقرح الفم. مم. زمان بقى كان بيبقى عندي خلل في فيتامين ب1 وب2 وب6، وده نادرا ما بيبقى بيعمل مشكلة حقيقية. وكان زمان في نقص فيتامين سي، الكلام ده ما عادش موجود، لم يعد موجود خالص. يعني ايه ما عادش موجود؟ يعني ما مش هنشوف الكلام ده. اي حد عايش على الاراضي المصرية لن يرى مثل هذه الكنافة تاني. الحاجات دي خلاص خلصت. مصر بقى فيها زراعة، بقى فيها حاجات يعني عظيمة، بقى عندك طفرة موجودة. مصر البلد الوحيدة اللي ما فيهاش حد بينام من غير عشاء، ما فيهاش حد. لكن في بلاد عالم أول الناس بتنام من غير عشاء غصب عنها، الفقر والناس اللي عايشة في الشارع لكن بلادنا للضمانة الاجتماعية اللي فيها، للشكل الاجتماعي الداخلي فيها، يعني عندنا روح اسمها مصر. فده احنا ده اكيد ده كله بيرمي في التخصص او ما نبحث عنه في الإكسير، هو التعافي والاستشفاء اللي انت بتقول جزء منه التكافل، يعني التكافل الاجتماعي اللي موجود في مصر. موجود في مصر بشكل، لان دولة عميقة، دولة قوية، دولة عظيمة الحقيقة. مسيرتك الطبية اكيد شفت حالات صعبة، تفتكر حالة كده اثرت فيك نفسيا؟ هو كل الحالات احنا بنشوفها بتأثر فيك الحقيقة. يعني لا، حالة يعني نقول مستعصية، يعني مثلا انتهت الطب ما فيهوش حاجة مستعصية الحقيقة. يعني هو في حاجات انت عارفة ان المتوسط بتاع، يعني اللي عنده تليف كبدي واستسقاء وما لحقش الزراعه قبل ما يظهر الدواء. مصر عملت دواء فيروس سي، احنا الدوله الاولى اللي في العالم عندنا مستوى ذهبي للقضاء على فيروس سي. احنا دوله عظيمه، الكلام ده ما كانش هيحصل، مش موجود في الدول العالم الاول. صحيح. فقبل قبل الطفره اللي احنا حصلت في مصر، ما كانش في بيت يخلو من فيروس سي، ما كانش في بيت يخلو من القيء الدموي. فانت كنت عارفه ان الحاله منتهيه، اللي مش هيعرف يزرع كبد حالته انتهت، الموضوع يعني خلص. في عمر زمني يعني. غصب عننا بتتعاطفي مع الناس يعني نفسيا. قبل الكلام ده من 10 و15 سنه حصل لك حاجه؟ انا عايزه اشوف حاجه تاثرت. انا كنت بتاثر بكل انسان بقابله. بس في حاجه بتبقى في الذاكره يعني عالقه اعتقد. لا، يعني هو في الحاجات اللي في العالقه يعني، بس الواحد مش هيدي نفسه كريدت. هو بس بالصدفه ان القدر كان حاطني في مكان بشتغل فيه. انا اشتغلت في يعني في الخارج فتره من العمر مش قليله، يعني اشتغلت في الولايات المتحده
وكان قصه غازات القولون دي شكوى ناس بتؤرقها بشكل قوي جدا. مم. تلاقي ناس بتاخد ادويه كتير جدا بالذات للتجشؤ للتكريع. مم. في ناس بيبقى عندها تكريع 50 مره في الدقيقه، ده ليها حاجه بالحاجز ولا ليها اي علاقه. حاجه ده بالحاجز جزء، ده عرض نفس جسماني. نفسي. نفس جسماني ده انا مم. كنت هحكيهولك دلوقتي مع مم. العرض النفس جسماني. وليه دوايين وحيدين بيتاخدوا يضيعوا هذا العرض. حتى لو انت نفسيتك مش كويسه. ما هو الادويه دي هي اللي بتستخدم لهذا أيوة. مش ادويه معده ولا ادويه. فانا اذكر شابه طفله 21 سنه 22 سنه، يعني كان ظروفها مقهوره من الاسره والخطيب واللي خطبها، او يعني كان ليها قصه عنيفه، فكانت بتعمل صوت فظيع فده مقزز للي حواليها. مقزز اللي حواليها، واهلها بيلفوا بيها الحقيقه فترات طويله، وهي موضوع تافه يعني ما انقذناش حياه حد ولا حاجه. هي بس انت حليت مشكله نفسيه كبيره. وانا مش حليتها، هو ده مكتوب في الكتاب على فكره، انا ما جبتش معلومه خاصه بيا. مم. البنت جايه عامله 70 منظار وعامله 50 اشعه وعامله 100 موضوع وعامله 100 تحليل، وبتتعالج على انها مريضه جهاز هضمي وحجاب حاجز وبتتعالج بحاجات غريبه ما انزل الله بها من سلطان. هي الحدوته كلمه واحده وعلى مسؤوليتي هذا الكلام. التشخيص اسمه سوبرا جاستريك بالشنج. سوبرا جاستريك بالشنج ملوش غير دوايين في الطب، ملوش غير دوايين في الطب، ملوش الطب لا يعلم حتى الان. انا عرفتهم وانا على مستوى نايب صغير، يعني ده الموضوع من زمان وسهل. من زمان تافه بسيط جدا. مم. ودي القصه اللي انا اللي تفتكرها لان البنت طبعا احنا البنت دلوقتي متجوزه وبتجيلي، وكانت قريب عندي يعني من امريكا. بتجيلك من امريكا؟ لا احنا هنا في مصر. يعني هي بتجيلي وخلاص الاسره، بقيت عارف الاسره والزوج يعني وبشوف الاولاد. حلت خالص المشكله نهائيا. هتدي الدواء، هتاخدي علاج لكن هتديني دواء غلط. يعني لو دراعك مكسور وبتحطي قطره عمر دراعك وهيخف بالزمن. صحيح. بس لو جبسنا او رحنا للدكتور العظم هنخف. صحيح. لكن لو بتحطي قطره ظنا منك ان الدراع هيخف، ما اظنش انه هيخف. طب هو هيخف بالزمن. يعني لو جالك برد لا قدر الله هتخفي، الا اذا دخلنا في مضاعفات ومآسي اخرى. لكن هي كل حاجه في الدنيا الجسم ليه هيلينج باور. ده نعمه من رب الاسباب. يعني لو العربيه باظت مش هتتصلح لوحدها. صحيح. لكن الجسم فيه هيلينج باور عظيم وتجديد. احنا بقى لو نساعده هناخد بيه انجازات اكتر. والنهارده في ادويه، يعني انا طبعا الناس هتشوفها بعد 10 20 سنه موجوده، اللي هم بيتكلموا هو لسه البدايات فيها، بس بنتكلم كيف نطيل عمر الانسان. هو الاطاله من عمر الانسان دي من عند رب الاسباب، لكن هو بيقلل اسباب الوفاه. بالظبط. بيقلل ايه الاسباب؟ ولا أسباب بيرفع المناعه مثلا؟ لا ما بيرفعش المناعه. هو بيقلل فرصه حدوث السرطان، بيقلل فرصه حدوث الذبحات الصدريه دي اسباب الوفاه. الفيروسات المسرطنه. احنا عندنا اونكوجينيك فيروسز. هو هيحاول يقلل هذا الكلام، هيقلل لك المؤكسدات. واول حاجه لقوها تطيل العمر وتحسن الابيجينيك فيروسز والابيجينيك جينومز والجينومز. حاجه واحده بس، اللي هي الصيام المتقطع ولا اللي هو المتقطع. والناس اللي بتعمل صيام على فترات طويله وما تملاش بطنها. ما انا صمت بس رحت مليت بطني، انا بوظت الصيام. ما هو يعني ربع الكلام ده علمي، انا مش بدعو و... للدين او لا، وجدنا انه الصيام فاستنج هو اكتر حاجه بتحافظ على الجينات وتساعد الهيلينج. واحد عيان طب كل دي مش احسن يعني حاجة. انت ساعات بيجي لك مرضى بتقول لهم العلاج الصيام؟ لا انا ما اقدرش اقول كده. ليه بقى؟ الحاجه لما تتكتب رسمي، انا هنا مؤدي ولست صاحب رؤيه. انا اللي حكيته لحضرتك ده مكتوب عن اطاله العمر او ما فيش حاجه اسمها نطيل العمر، تقليل المشاكل اللي هي تؤدي الى هذا الامر. هل انت بتعمله يا دكتور؟ انا ما بعملش اي حاجه من اللي انا عارفها في الطب دي كويس. يعني على المستوى الشخصي ما بتصومش؟ لا بصوم، بس مش هو ده الموضوع. ما انا ببوظ الصيام لما باكل براحتي. فانا ما بعملش الجزء العلمي. هو في فرق بين انك تعرف وتدرك. طب لو ادركنا في حالات بتجيلك بتقول لها علاجك مش عندي،
يعني علاجي عند الدكتور النفسي طبعا، مثلا؟ لا اكيد اكيد طبعا. يعني بيبقى كل ده خيالات، بطني منتفخه يبقى بطنها منتفخه، بس هي مش عندك العلاج. طبعا. في حالات للامراض اصلها نفسي، ده كتير، متعلقه طبعا طبعا. بالجهاز الهضمي، انا بتكلم على الجهاز الهضمي. طبعا بتجيلي، طبعا حاجات كده زي مش ايه؟ بتجيلي انا، ما هو ده زي اللي احنا حكينا عليه، احنا ادينا مثال لمثل هذا الامر. الموضوع التجشؤ. ده احد المواضيع. يعني في المفروض ان الدكتور النفسي هو اللي يكتب الدواء ده. التجشؤ آه. لا احنا اللي بنكتبه الحقيقه. انتوا اللي بتكتبوه. والم البطن احنا اللي بنقوله، وصداع البطن احنا اللي بنقوله. في حاجه اسمها صداع البطن، صداع البطن؟ لا دي اول مره اسمع. يعني ايه صداع البطن؟ في حاجه اسمها نوبات القيء الموسمي periodic cyclic vomiting syndrome. احنا وبتوع المخ والاعصاب بنتعاون لكتابه مثل هذه وفي حاجات الم في البطن، الذبحه المعويه، انا مش انا اللي هعالج ذبحه معويه، اللي هيعالجها قلب. جراح قلب. جراح اوعيه. اوعيه. وممكن يبقى معانا ناس بتاعه التدخل القسطره اللي بيعملوا يعني احنا نقدر نقول ان التخصص بتاع حضرتك هو الماستر المين بتاع كل التخصصات. يعني انا يجي لا لي لا المريض، احنا كلنا شركاء. لا يعني بس يجي لي المريض انا ممكن اوجه المريض، يعني حضرتك. وهو ممكن المريض يروح لحد تاني ويجيبه لي. بس دايما نقعد نقول لما حد بيعيا اول حاجه بيفتكرها دكتور الباطنه. طب ما ده طبيعي، صح. ده العادي، بس ما هو في حاجات احنا هنوديها في حته تانية، وفي حاجات هتجينا من اماكن تانية. ما نقدرش نقول ان في حاجه افضل من التاني او تخصص اهم من التاني ولا تخصص اعلى من ما نقدرش نقول مثل هذا الكلام. طب اخر سؤال بقى، لماذا اختار محمد المنيسي تخصص الجهاز الهضمي؟ هل في قصه حوالين اختيار التخصص الحقيقه ولا المجموع ولا ايه بالظبط؟ مجموع الاعداديه هو الاصل. لا يعني لا في اللي هي لو بتسألني مجموع سؤال بتاع انا ما كنتش مدرك قوي ايه الاقدار هتسوقنا الى ايه الحقيقه. يعني انا على سبيل المثال والدي في مجال القضاء، اخويا في القضاء، اسرتنا كلها في عالم القضاء، ده عيله ابويا، عيله امي كلهم عالم اطباء. وتقولي لي تاثرت بمين؟ كنت متاثر بابويا الله يرحمه جدا. وكان هو الرول موديل ليا في الحياه من يعني الاخلاقيات والالتزام في كل الاشياء. لكن قدر لينا ان انا اجيب مجموع عالي جدا وان انا اخش طب. يعني هو ما كانش عنده ميول يدخلني طب، يدخلني هندسه، يدخلني زراعه، ما كانش. لكن انت ما كنتش عايز تبقى دكتور؟ ما كنتش مدرك لاي حاجه. لا يعني انت ما فكرتش قبل كده عايز تبقى دكتور او تبقى ايه؟ انا يعني وانا النهارده بشفق على اي حد في الثانويه العامه ان هو هيختار ايه. يعني انت عايز تبقى دكتور، هي ده الشكل، عايز تبقى ضابط، ده شكل الصوره الاند برودكت، لكن انت ما انتش عارف المشوار شكله ايه. صحيح. فما حدش فينا يقدر يستطيع ان هو يتخيل حاجه الا لما يمر بيها. لكن الحقيقه انا شفت اساتذه عظماء لينا. يعني الدكتور احمد عبد اللطيف ابو مدين رئيس القسم عندنا كان في القصر العيني، الدكتوره ليلى احمد، الدكتور سامح لبيب رحمه الله عليه، الدكتور زكريا سلامه. كان في يعني عباقره وعظماء الحقيقه باخلاقياتهم وبحكم الاحتكاك بيهم. ده اللي جذبك يعني للقسم؟ ما انت ساعات بتحبي المهنه من الاشخاص. صحيح. يعني فاظن ان انا حبيت المهنه من اساتذتي، يعني ظنا بذلك يعني. والقدر برضو لما الواحد سافر الحقيقه بفضل الله، ده برضو انا اظن انه عطاء، لان انا حتى ما كانتش خطه، يعني دي حاجه صدفه. لقيت نفسي يعني انا خدت ماجستير هنا في القاهره، وعدت خدت بورد في السفر، فكاني عدت الماجستير مره تانية. يعني عدت النيابه مره اخرى. يعني هي قدريه. انا اتعلمت في مصر، ومصر ليها فضل عليها كبير. وتعلمت في الخارج يعني، واقدر اقول لك ان الاطباء المصريين هنا على مستوى عظيم وقوي جدا. يعني ما اقدرش اقول ان في اختيار، وانا فعلا بشفق على اي حد بنقول له انت نفسك تبقى ايه. صعب، سؤال صعب. ليه سن صغير انك انت سن صغير للاختيار؟ انا النهارده لو اعيد بيا رجع بك الزمن هختار ما كنت فيه، اللي هو انك تبقى دكتور، ان انا ابقى طبيب. الحمد لله ما اقدرش اقول لك ان انا ندمت عليه. يعني هو اداني فرصه ان انا اقابل ماجدة ابراهيم، واداني فرصه ان انا اقابل وانك تساعد ناس كتير اكيد.
اداني فرصه ان انا اشوف الحياه طبعا. يعني بمنظور مختلف. صحيح. أنا باشكر حضرتك على اللقاء الحلو ده الحيوي، ويعني وإن شاء الله الفترة الجاية في مزيد من الأطباء الجمال زي دكتور محمد منيسي، هنتكلم معاهم في موضوعات كتيرة تهم إليكسير وتوصل بينا لنقطة التعافي والاستشفاء.